في الكوزينة والسخانه ما حملتش. دي اختك تمد في الصالون ديها، ما حملتش سخانه بزاف في الكوزينه. سي بولغدي هي اللي طيبت العشاء. راكم تسمعوا؟ مطر هذا. وقيلا مطر هذه. لا هاو غاثنا ربي بشوية مطر هكذا تبرد شوية الحالة. سي بولغدير كول تفضل حاسبك. خديت. رشيد. ما ناكلش. اها. راح تدور. هذا ال compteur دوك نقلعه. حاجيتكم وين كان سيدنا موسى كي عليه السلام كي راح النور؟ تعرف الجواب يا سي بولغدير؟ نعرف الجواب يا كان. تعرف الظلام ولا حد يتحرك حتى يشعل الشمع. رشيد روح جيب لي الشمع روح. تقطعوا لنا l'électricité زياد عشينا تاع ما شاء الله. عشيوه خفيفة شبعت يا اخي. هايلة هايلة ماما. يا سي بولغدير تقدر تشوف النور علاش راح خاطينا هذا الفن هذايا. انا ثاني خاطيني بصح نجرب. جرب تراش جرب. رشيد روح معاه. تبدا. مدام ال compteur راه مليح. باقي من عندهم. رشيد. واش يما؟ خلصت l'électricité. من بعد نفهمك ومن بعد من بعد. بارك الله فيك يا رشيد. تحتم علينا نعيشوا في القرن اللي فات. صحة يعطيك معليش الصحة. مدام بدو تاع شماع خير. سي بولغدير هذا يعني باللي طبعك رومانتيكي. بصح هذا ما ينسينيش غلطة رشيد. اسمع مدام. لا لا والله ما نتعبك معانا. وشنو نسينا مرة نسيت توصلي وحدة في الصالون. يعيشك سي بولغدير معليش تروح تونسها تقعد معاها شوية. معليش. هاك خذ الشمعة معاك. تفضل. رشيد رشيد هي لهنا هي عاوني. رشيد هي هي. كيفاش راكي تحسي في روحك؟ خير من اللي كنت. وين نحط الشمع؟ معليش نحطهم هنا. معليش نريح في الارض. عطيني نحس روحي مليح كي نريح في القاعة. ها؟ خلينا نحس روحي مليح. انت ما تحبيش تريح في القاعة. اقعد. عدني. راكي ريحتي في الثلث الخالي. راكي في الظلمة مانيش نشوف فيك. قربي. برافو راكي تحسي روحك مليح هكذا. انا راني كي الباشا. رشيد عنده الحق، انت تحشمي بزاف. على حسب شوف انت كيما بنات زمان تاع la mode قبل ما خلاص. اسمحي لي اني نقصر بركة. مازالك محافظ على صوتك كي زمان. انا سمعتني غني من قبل شحال من مرة ما شفيتش عليا. شايفك انت من قبل وانا نقول وين شفتك وين شفتك. بصح ما كناش نعيطوا لك طاووس. اسمع اسمك راه طرف لساني. زويوشه انت يا زويوشه. بصح رشيد ما على باليش بلي خوك. وكنا نقراو في قسم واحد. لا كنا مع بعض في la chorale. la chorale صح. الاثنين ولا الأربعاء والخميس. وانت كنت دائما تجي متاخرة ها؟ كان يصعب عليا نطلع الدروج ورجلي لاصقه في ال prothèse. كان يجي في بالي كل خطوة نعملها كنجيبها القصف الرعد، وكي نوصل نصيب الاستاذ والتلاميذ كلهم جالسين، وكان يتحتم عليا نروح حتى نهاية الصف قدامهم وكلهم يخزروا فيا على خاطر على خاطرش كنتي شابه. على خاطر كنت نحشم، وكان عذابي ما يخلص حتى يبدا درس الغناء. طاوس يا اخي ما كنتيش تزعفي بكري كنا نعيطوا لك زويوشه زويوشه. بالعكس، على بالك بلي ما كنتش نخالف، وكل محاولاتي باش نربط علاقة مع الناس كانت فاشلة. علاش؟ يمكن ما كنتش نعرف كيفاش نتعامل معاهم، على خاطر كنتي معوقه، على خاطر نتكعون. وهذا الشيء كان يعرقني بزاف. علاش كان يعرقلك؟ علاش؟ كان لازم عليك تغلبي عليها بما كان. حاولت بصح ما قدرتش. طاوس كان انسان واحد اللي يقدر يعاونك. انت الناس كامل عندهم مشاكلهم وعيوبهم، ما كاينش غير وحدك. تعرفي انا مثلا كي كنت انت مثلا ماشي كيف كيف، انت كنت شاب ذكي ناشط، عندك موهبة ومستقبل وتغني مليح. راك شافي على l'opérette اللي كنت تغني فيها؟ قرصان البحر. قرصان البحر شفتيها؟ Programme خبيتها كامل هذا الوقت. شوف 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 كيفاش كنا. شحال كنت متمنيه توقع لي عليه. واش اللي ملعب؟ كانوا البنات كل دايرين بك. كان لازم عليك تقصديني. كنت خايفاتك تظن. واش نظن؟ كانوا البنات كل يحبوك. انت تاني. طاوس الاسم كريم؟ زويوشه. ها؟ طاوس. تفضلي انسه. شحال في عمرك طاوس؟ في شهر جونفي ندير 24 سنة. تقراي؟ حبست. علاش؟ النقط ما كانوش ملاح في امتحانات. وملي حبستي مشيت واش درتي؟ عملت stage في مدرسه تجارية، صح ما تشكرش، ما قدرتش نكمل. علاش؟ كنت نحشم برجلي. كيفاش تحبسي قرايتك تضيعي مستقبلك على جال اعاقه صغيرة ما تظهرش بالعين؟ انت اللي كبرتيها وضخمتيها في خيالك. هذا ما كان. بصح ما نقدرش نبقى بلا ما نعمل حاجة. حيواناتي تاخذ مني بزاف الوقت. حيوانات؟ حيواناتي صغيرة مصنوعة بالزجاج، تحتاج ديما العناية. تعرفي الدال اللي فيك انت طيحي من قيمتك بزاف وما عندكش الثقة في نفسك. انا تاني كنت هكذا. شوفي تحبي نعطيك نصيحة؟ اعتبري نفسك خير من الناس في فاش حبيتني نعتبر نفسي خير من الناس؟ فاش؟ في كلش، في كلش. شوفي الناس اللي دايرين بك، كاش واحد عنده خصلة من خصايلك. انا عباك راني نكسر راسي في باطل كي نخدم الصباح ونقرا في الليل وندير دروس اضافية في الموسيقى وفي l'informatique، ماشي في باطل. انا خططت المستقبل تاعي خلاص وفهمت كلش. الدنيا هذه بني على ثلاث حوايج: المال، العلم، والسلطة. وما تحسبينيش مغرورة. صح. قولي لي انت واش اللي يهمك انت؟ شنو؟ يما تسميهم حديقة الحيوانات الزجاجيه. شوف هذا هو القديم فيهم، عنده 13 سنة. ارد بالك تكسر رهيف بزاف. OK انا شوية نفرفش نكسرو. لا لا معليش، عندي فيك ثقة. من واجبي ما نفرقش بيناتهم، بصح نفضل هذا عليهم. علاش باش يكون هذا؟ ما شفتش القرن اللي عنده في الجبين؟ واحد القرن. علاش مازالوا موجودين في وقتنا هذا؟ لا وكي يبقى وحده ما يضيقش خاطره. ما نظنش كي يبقى مع حيوانات الاخرى. وين على بال؟ عمري ما سمعتهم يتفاتنوا. يتفاتنوا. طاووس شوفي خيالي شحال كبير، شوفي دير لك حيوانات زجاجيه. شوفي ها شوفي شوفي. شباب صح. شوف كيفاش يلمع في الضوء، يحب النور، مغروم بالنور. شوف شحال شباب. ما كتسمعي موسيقى جاية من برا. تعرفي صحيحه؟ ما نعرفش. شنو هذا؟ شنو نشطح؟ لا ما نعرفش. نوري لك سهلة ما تخافيش. روحي تبعيني برك وبلا عقلك بزاف فيا. ها بلا عقل. هاي. لا لا ما تخافيش، سهلة سهلة. واحدة زوج ثلاثة. ها هاي. لا لا عاودي عاودي بلا عقل. شوفي واحدة زوج ثلاثة. واحدة زوج ثلاثة. برافو. سمحلي ماشي بالعاني. معليش معليش، بحر عليهم بحر عليهم، معليش. هكذا كيضيع كرنو ولا يشبه الاخرين. طيب شحال راكي شايفه؟ نجح له بلي داروا له عملية جراحية ونحاو له القرن تاعو. كلشي فيك شباب، عينيك يديك شعرك كلشي فيك شباب. نعم ما نقول لك هكذا على خاطرش راني معرض عندكم. لا لا انت تستاهلي ما اكثر. تعرفي انت لازم لك واحد اللي يحميك، واحد اللي يحبك. نحبك. طاووس نقول لك الصح، ما نقدر نوعدك بوالو. انا راني خاطب بنت نتفاهموا انا وياها ونتحبوا. ما تقولي والو، ما تهضرش. تعرفي تمنيت لو كان كنتي اختي نلفك بالحنان ونعلمك الثقة في نفسك. يا ديري خولك شي حاجة. ما انت ما زلتش نشوفك. طاووس تعرفي من اللي عرفت بختر وليت انسان واحد اخر. باش ما تنسانيش. الله. شفتوا هذيك البرودة طاحت بعد المطر، درت لهم واحد الشربات هايلة. يا انت راسي بالغدير تسمع اغنية الشربات. الشربات؟ ايش اغنية الشربات؟ ما تسمعش عليها؟ شربات الشوق والغرام الغالية شربناها تعريش الداليه. هذه هي هاك الشرب. تفضل تفضل سي بولغدير. صح. تفضل. طاوس وش بك؟ وش بها طاوس؟ حكينا انا وياها شوية، تفكرنا اليوم. كيما لا تعرفتوا على بعضكم بعض. انتم ولاد الجيل هذا تهتموا بزاف بالامور نتاعكم، ماشي كيما حنا بكري. انا كنت صغيرة كنت زهوانيه على روحي. مازال كيما تبدلتيش مدام. يعيشك. اليوم والله راني زهوانيه تاع الصح. الليلة ليلة عيد حد ما سلاني ونساني كيما انت يا سي بولغدير. والله غير الليلة ليلة عيد تاع الصح. والله خسر على راشد اللي حرمنا من كل هذه المدة، لكن اللي فات مات. الان مرحبا بك في كل وقت، وماشي بالمناسبة لكن باستمرار كل يوم مرحبا بك. بابنا مفتوحة ومرحبا بك في اي وقت. وانا نفهم روحي، نفهم روحي كي يكونوا الشباب مع الشباب. لا لا مدام اسمحي لي راني رايح، انا لازم نروح. كيفاش تروح يا وليدي؟ السهر هذا وين بدات؟ راكي عارفه. واش انت فهمتك خلاص. انت شاب عاقل وتحب الخدمة تاعك على بالي. معليش المرة هذه نسرحوا، بصح بشرطه انك تسهر معنا المرة الجاية. ما نقدرش مدام. انا ما تقدرش تقول لي واش من نهار يساعدك وتفضل. انا مشغول، نخدم في النهار ونقرا في الليل وما نقدرش. bon تخدم في الليل وفي النهار كيفاه؟ اسمحي لي مدام، راني مزروب، لازم نروح. مازال الحال. عندي موعد مع بختة لازم نشوفها درك. بختة؟ ايه. شكون هذه بختة؟ خطيبتي بختة. خطب طفلة؟ ايه، وناويين نتزوجوا هذا الصيف ان شاء الله. ما قالناش رشيد. ما على بالوش رشيد اسمحي لي مدام، اسمحي لي. طاووس ما ننساكش. ايه ما تنساش النصيحة ديالي. ها مدام، يعطيكم الصحة على كلش. بلا مزية، بلا مزية. كتر خيرك. بلا مزية وليدي، ونتمناو لك حياة سعيدة. انا يا اخي طاووس، ها نتمنى له حياة سعيدة. بقى على خير مدام. نتمناو لك حياة سعيدة. بلا مزية. كتر خيرك. ها بلا مزية، بلا مزية. بقاو على خير. بلا مزية. بقاو على خير. بلا مزية. روح روح روح، الله لا تردك. رشيد، رشيد، سيبوا الغدير نتاعك خاطب ورايح يتزوج. رشيد واش كاين؟ بركاني انت من القراوش تاعك انت، يرحم والديك، هم يكفيني. يا سلام راح، سلام سلام راح. بصح اللعبة لعبتها نتاع الصح يا رشيد، الراجل خاطب وراح يتزوج. سلام خاطب؟ هذا الشيء اللي قالها لنا دوك، بدا دوك قالها لينا هو وقف. انا ما على باليش. كيف ما على بالكش؟ ماشي يخدم معاك في l'usine، ماشي صاحبك يخدم معاك في l'usine. اما l'usine المضرب هو اللي نخدم فيه، ماشي مضرب اللي نستخبر فيه. عمرك ما تتغير، عمرك ما تتبدل، انت دايما عايش في السحاب يا واحد الاناني. وراك رايح وين؟ رايح للسينما. هاي هذه قالت لهم رقدوا بعد ما بهدلتنا، رايح للسينما، وكل ما خسرناها انا واختك على جال باش نستقبلوا اختي بخته. روح روح للسينما، روح، وما تهتمش بامك المحقوره ولا باختك المعوقه. روح روح للسينما، روح. اسمعي، ومادامك طبعي فيها الروح، الروح، وماشي للسينما. روح روح. لعبه لعبها لي نتاع الصح، اللعبة تاع الصح. روح روح للسينما، روح. Mm-hmm.